ماما ماما ماما. ولك حل عني زهقتني. ماما ماما، عيد وسعيد على الشجرة، نزل سعيد مين ضل؟ عيد. عيد وسعيد على الشجرة، نزل سعيد مين ضل؟ ولك ما قلت لك عيد. بقول لك سعيد وعيد على الشجرة، مين نزل سعيد مين ضل؟ روح لألفك بالطنجرة. تلفيني؟ طب ألف لك هدية وأجيب لك إياها. اللي عبالك يريح حالك، الكرفور بيتمنى لك عيد سعيد. عيد عيد عيد. أعطيني عيد سعيد، ضلك عيد، عيد سعيد، ضلك عيد، عيد سعيد من كارفور. منك وحدة ومنا تنتين، خذ لك هدية لست العين. زور أي فرع من فروع كارفور هايبر ماركت وتمتع بأحسن الأسعار والعروض اللي ما إلها مثيل بكل المملكة. فرح قلب والدتك بهدية منك، وإحنا كمان رح نفرحها بهديتين زيادة منا. كارفور، توفير وأكتر بكتير.